2500 درهم. 2500 dirhams ou bien 250 euros. 2500 dirhams ou bien 250 euros. 250 euro اللي هي 2500 درهم. درسلو فرنسا. حنان حبيبتي ما كنديروش لا ليفريزون ليترونجي، سي جوست لي فيل دو ماروك. مي تقدري تعطي لينا لادريس شي واحد لا فامي ديالك هنايا في المغرب. هادي 1300 درهم، 26000 ريال. ساره دمياتي حبيبتي غير خليكي معايا وغادي نوريكم اللي بغيتي. دونك فبالنسبه لهاد السنيسله فوالا كتبقى لكم 1600 درهم، 32000 ريال. كاينه هاد السنيسله دايره 1100 درهم، 22000 ريال. 1100 درهم ou bien 100 يورو، 110 اورو. 22000 ريال. 1100 درهم ou bien 100 يورو، 110 اورو. 1100 درهم اللي هي 22000 ريال. 1100 درهم 22000 ريال ديال هيلو كيتي. مرحبا اختي حنان. كاينه هاد السنيسله دايره 1700 درهم. 34000 ريال. 1700 درهم، 1700 درهم ديال 160 يورو، 170 اورو. 34000 ريال. 1700 درهم. كلشي غزال اللهم بارك. امين اختي الحنونه. زياد 1700 درهم، 1700 درهم ديال 160 يورو. دونك فوالا 34000 ريال. 1700 dirhams ou bien 160 euros, 170 euros. شيماء دوزي واتساب حبيبه ديالي، راه النيميرو التليفون ديجا ايبانغلي في كومونتير. دونك هانتوما 2500 درهم. 2500 dirhams ou bien 250 euros، 250 euros. 50000 ريال. 2500 درهم. 2500 dirhams ou bien 250 euros. 2500 درهم ديال 2500 درهم ou bien 250 euros. 250 euros اللي هي 2500 درهم. 2500 dirhams. 2500 درهم. 2500 dirhams ou bien 250 euros. 250 euros. دونك هانتوما 2500 درهم اللي هي 2500 درهم bien 250 euros. 250 euros. 50000 ريال. كاينه هاد السنيسله هانتوما 2400 درهم. 2400 dirhams ou bien 240 euros. Voilà, 48000 ريال اللي 2400 درهم. 48000 ريال. 2400 dirhams ou bien 240 euros. 48000 ريال اللي 2400 درهم.
Donc 2400 dirhams, bien 240 euros. 48,000 ريال. Donc هذوما 2400 dirhams, bien 240 euros. 48,000 ريال. 2400 dirhams, bien 240 euros. 48,000 ريال. فوالا اللي في ديك بشحال الواحد. نجد داكوغ ما شيري، انا غنقول لكم لي بري ديال كل وحده فيهم. دونك عندنا فيس كيبقى لكم 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. هادو بجوج بهم ديال اكس 8000 درهم بجوج، يعني 4000 درهم لواحد. والفين كليف كيبقى لكم 6500 درهم هي 6500 درهم بيان 650 اورو. 6500 درهم هي 6500 درهم وبيان 650 اورو 130000 ريال. دونك الكلو كيبقى لكم 4800 درهم 96000 ريال. 4800 درهم بيان 480 اورو 480 اورو 96000 ريال. كاينه هادي دايره 1300 درهم 26000 ريال. 1300 درهم بيان 130 اورو 26000 ريال. 1300 dirhams, bien 130 euros. قلت لك هاد السنيسله كتبقى لكم 2500 درهم. 2500 dirhams, bien 250 euros. 250 اورو اللي هي 2500 درهم. 2500 درهم هي 2500 درهم بيان 250 اورو. 250 اورو. فوالا دونك امين اختي ميا ميرسي. دونك فيها سويريت هنا وكتبقى لكم 2500 درهم بيان 250 اورو. 250 اورو اللي هي 2500 درهم. كاينه هاد السلسله هادي 26000 ريال هي 1300 درهم. 1300 درهم بيان 130 اورو. 130 اورو اللي هي 1300 درهم. دونك 1300 درهم هي 1300 درهم بيان 130 اورو 26000 ريال. كاينه هادي دايره 26000 ريال اوسي. 1300 درهم بيان 130 اورو. 1300 درهم 26000 ريال. 1300 درهم بيان 130 اورو. 1300 درهم هي 26000 ريال. 1300 dirhams bien 130 euros. كاينه هادي مكتوبه فيها الحمد لله. شوفوا معايا البنات جايه غزاله ودايره غير 1300 درهم 26000 ريال. 1300 dirhams bien 130 euros. 130 اورو هي 26000 ريال. نونا دوزي الواتساب حبيبه ديالي صيفطي لينا ميساج ونصيفطوا ليك كاع لي موديل مرحبا. دونك 1300 درهم هي 26000 ريال. 1300 درهم مكتوبه فيها الحمد لله. كاينه هادي كتبقى لكم 3400 درهم. 3400 درهم بيان 340 اورو. 68000 ريال. 6400 درهم. 3400 dirhams bien 340 euros. 68000 ريال. 3400 درهم. 3400 dirhams bien 340 euros.
3400 درهم. 3400 درهم. كاينه هاد السنيسله فيها لانفيني في الوسط، كتبقى ليكم 3100 درهم، 62000 ريال، 3100 درهم بيان 300 يورو، 310 اورو. 3100 درهم اللي هي 62000 ريال، 3100 درهم بيان 300 يورو، 310 اورو. 62000 ريال. دونك كما كتشوفوا معايا في هاد لو سيركل هنا وسط منها هاد لانفيني، دونك كتجي زوينه بزاف. وسنيسله ديال الكورمي تاع البنات حميمره ودايره 62000 ريال، 3100 درهم بيان 300 يورو. كاينه هادي ديال غافينيتي 3900 درهم، هي 3900 درهم بيان 380 يورو، 78000 ريال، هي 3900 درهم. 3900 درهم بيان 380 يورو، هي 390 اورو، 78000 ريال. دونك 3900 درهم بيان 380 يورو، 390 اورو، هي 3900 درهم. كاينه هاد السنيسله دايره 4400 درهم، 4400 درهم، هي 88000 ريال، 4400 درهم، هي 4400 درهم ou bien 440 euros، 88000 ريال. نونوها الطاي كاينين في مدينة فاس في الشارع الوفاء حنا نرجي ساق صفرو في مدينة فاس. كنديرو لا ليفرازون بارتو او ماروك من طنجة حتى للقويرة. كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا فاتي سنجي دوزناهم حبيباتي، الا بغيتي ولي دخلي للواتساب. دونك كاينه هاد السنيسله دايره 2900 درهم، 2900 درهم ou bien 280 يورو، 290 اورو، اللي هي 580000 ريال. 2900 درهم. الو السلام عليكم. 2900 درهم، 2900 درهم. الله يحفظك اختي، الله يحن عليك، الله يجازيك بخير. واخيتي راني كنجبد لها الناس اللي كتعرض غير هاد السنيسله دايره 4100 درهم، الله يحن عليك، 82000 ريال، انا دابا انا نخدم معاك 100 درهم بيان 400 يورو، 410 اورو. 4100 درهم هي 82000 ريال، 4100 درهم بيان 400 يورو قلوي. مرحبا اختي، مرحبا مرحبا. واخا اختي انا نشوف دابا، انا نشوف كاينه هاد السنيسله دايره 3000 درهم، 3000 درهم، 60000 ريال. صافي راه حاطه راه كاينه 3000 درهم هي 3000 درهم بيان 300 اورو. واخا انا نشوف اختي دابا رد عليك. واخا 60000 ريال هي 3000 درهم. بالنسبه للاخت اللي بغات تشوف سنيسله ديال لويزا ها هي هادي الو دايره 9500 درهم. بيان سور سناء لاباس الحمد لله، وي جيتي مع الفينال. دونك 9500 درهم اللي هي 190000 ريال، 9500 درهم بيان 950 اورو، 950 اورو. فيها الفيزا ديال الفروج د 21 كارا. الو كاينه هاد السنيسله 6200 درهم اللي هي 124000 ريال ديال رافينيتي بلا ريفيرونس ديالو. زين ما شاء الله، الله يبارك فيك عائشه.
دونك هادي كتبقى لكم 6200 درهم اللي هي 124000 ريال. ياسمين واقيلا ما كنتيش من الاول ديال لو لايف سي بور صا بور صا حبيبه ديالي كتقولي هكا. اسماء حبيبتي اكسلون سوبر بيجو ميرسي. بون بالنسبه للخفاف راني دوزتهم دابا بقاو غير يعني تقال هما اللي كنعرض لكم. دوزو الواتساب صيفطوا لينا ميساج ومرحبا. كاينه هادي كتبقى لكم 9900 درهم 198 الف ريال. واش ما يطيبش تخدم ليا عليها 9900 درهم اللي هي 198 الف ريال. هي التعليقه مشات تباعت، التعليقه الا بغيتيها تنمر لك. كاينه هاد السنيسله كتبقى لكم 6200 درهم هي 124 الف ريال جو بونس. الله يبارك فيك اسماء ليلي ميرسي ما شيري. هانتوما بالنسبه لغادكم كاينه هاد الاولى ديال 4500 درهم 93000 ريال 4500 درهم بيان 450 اورو 90000 ريال. وكاينه هاد لا ديرنيير ديال 7700 درهم 154000 ريال 7700 درهم بيان 760 يورو اللي هي 770 اورو 154000 ريال. بالنسبه لهاد الثانيه 7700 درهم 154000 ريال. والاولى دايره 4500 درهم 190000 ريال. ياسين هادي شحال دايره؟ هادي كتبقى لكم 18200 درهم 1,164,000 ريال. 18200 درهم اللي هي 1,164,000 ريال 1820 اورو اللي هي 18200 درهم. فوالا 18200 درهم ou bien 1820 euros 1820 euros. هانتوما ريشاج اريج ميرسي بوكو ما شيري الله يكبر بيك. بالنسبه لي براسلي اللي لابسه ليكم كاين هاد الاول ديال الفيس داير 5000 درهم 100000 ريال 5000 درهم. عندنا لي دو اكس كيبقاو ليكم 8000 درهم 8000 درهم 160000 ريال دونك 4000 درهم الواحد. الفين كليف 6500 درهم هي 154000 ريال. و الكلو كيبقى لكم ب 4800 درهم. فوالا ياسين شنو نديرو؟ كاينه بيان سور السلسله الكبيره اللي لابسه لكم هنا هانتوما باش نكملوا سنيسلات كتبقى لكم هذه البنات ب 17000 درهم 1,140,000 ريال. دونك فوالا غليظه. هذه كتبقى لكم 1300 درهم 26000 ريال. هذه 9700 درهم 194,000 ريال. لونسومبل كامل ديال 12000 درهم 1,040,000 ريال. دونك فوالا لا باك دو مارياج كيبقى لكم 3200 درهم 64000 ريال. هذا 2200 درهم 44. دونك فوالا 1400 درهم. وهذا 2700 درهم هي 2700 درهم بيان 260 يورو. دونك بالنسبه للناس اللي دائما متابعينا كنبغي نشكركم بزاف على التشجيع ديالكم على الحب ديالكم على الوفاء ديالكم على الكومنتات الزوينه ديالكم. اما الناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف ما تنساوش تدخلوا تابوناو في لاباج فيسبوك ديالنا بجوريان باش اون فوا كنديروا اللايف كتجيكم النوتيفيكاسيون هكذا كتقدروا تشوفوا كاع لي نوفوتي ديالنا. كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار على امل لقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع لي زارتيكل جداد. كونوا في الموعد. السلام عليكم.